إذا السلام عليكم. نشوفوا كذلك بارتي 2 نكملوا شويه على التريغونومتري بارتي 2. سي لا فيديو نيميرو 2. الوغ نشوفوا ان اوتر اكزومبل قبل ما ندوزو لحاجه اخرى. نشوفوا ان اوتر اكزومبل. اذا فوالا، اذا اكزومبل 2. Exemple 2, maintenant, résoudre dans 1, résoudre. Question 1, résoudre dans 1 l'équation. L'équation par exemple 1 plus racine de sinus de x égale 0. نسميوها l'équation مثلا، نسميوها l'équation 1. إذا حنا شنو كنا شفنا في لا فيديو بريسيدونت؟ شفنا بأن إلا كانت عندي سينوس دو إكس إيكال سينوس دو أ. ألوغ شنو كنديرو؟ كناخدو إكس إيكال أ بلس دو كابي، ولا إكس إيكال بي ناقص أ بلس دو كابي. إذا هادو هما المجموعة، هادو هما الحلول في لونسومبل أ. هنا غنحاولو بعد هاد ليكواسيون هادي اللي عطاني دايرة بحال هكا، غادي نحاول نردها سينوس إيكال سينوس. سينوس إيكال سينوس. إذا غنحاولو نموديفيو فيها شي شوية. إذا 1 بلس راسين دو سينوس دو إكس إيكال 0. C'est-à-dire quoi? Équivalent à quoi? Équivalent à. نحاول نخلي السينوس بوحدو. إذا نخلي راسين دو سينوس دو إكس إيكال موان 1. جبت واحد الجهة الأخرى درت موان 1. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire سينوس دو إكس إيكال موان 1 سور راسين دو. إذا هي ولات بعدا عندي سينوس دو إكس إيكال سينوس دو إكس إيكال. نحاولوا هاد راسين دو نحيدو من هنا نضربو في المرافق. إذا انسي كوا سينوس دو إكس إيكال موان، نضرب في راسين دو الفوق ونضرب في راسين دو لتحت. إذا غادي تعطيني راسين دو سور دو. حنا غادي نبقى نقربو. الهدف هو انك تكتبها على شكل سينوس إيكال سينوس. هذا هو الهدف، سينوس إيكال سينوس. إذا هنا غنفكرو شي شويه. راسين دو سور دو، خلي الموان خليه. نهضروا على راسين دو سور دو. راسين دو سور دو شنو هي؟ السينوس ديالاش؟ كنظن هي السينوس ديال بي على 4. السينوس ديال بي على 4 في هذاك لا طابل راه هي راسين دو سور دو. إذا رومبلاسي بيان. الوغ سينوس دو إكس إيكال موان راسين دو سور دو. قلنا هي السينوس ديال بي على 4. حنا غادي نبقى نقربوا، خاصنا نردوها السينوس إيكال سينوس. سينوس إيكال سينوس. حد الآن مازال سينوس إيكال موان، كاين موان سينوس. أنا بغيت سينوس إيكال سينوس ضروري باش عاد نطبق عليها القاعدة اللي شفنا في لا فيديو بريسيدون. أوكي، إذا شنو هي باغمي لا ريغل باش نتخلص من هاد الموان؟ لي ريغل اللي فيهم سينوس إيكال موان سينوس كاينة. ماشي هاد سينوس، كنهضر على الموان. بغيت هاد الموان ما يبقاش هنا. كاينين دي ريغل اللي فيهم موان سينوس. كاينين جوج. كنظن مشيتو قلبتو في لي ريغل اللي شفنا في لا بارتي 1 ديال التريغونومتري. كاين السينوس ديال موان إكس إيكال موان سينوس دو إكس. كاين هاد لا ريغل، انا مشيت قلبتو في لا ريغل puisque sinus c'est une fonction qui est impaire. Sinus de moins x égale moins sinus de x. وكاين كذلك sinus ديال بي زائد x égale moins sinus de x. كاين دو ريغل، كاين هاد لا ريغل وكاين هاد لا ريغل. بجوجهم كيعطيوني moins sinus. اوكي، اذا ممكن دابا شنو ندير؟ موان سينوس دو اكس نخدم انا بالفوقانيه، سواء تخدم بالفوقانيه ولا بالتحتانيه بحال نوصلوا لنفس الريزولتا، نفس لي سوليسيون. اوكي، اذا عندي موان سينوس دو اكس ايكال سينوس دو موان اكس. هنا موان سينوس دو بي على 4 موان سينوس دو بي على 4 ايكال سينوس ديال ناقص بي على 4. ممكن نستغل هاد لا غولاسيون هادي ولا نستغل هاديك بحال موان سينوس ديال بي على 4 موان سينوس ديال بي على 4 كتساوي السينوس ديال بي زائد بي على 4. ممكن نستغل هادي ولا هادي بحال نوصل لنفس لي سوليسيون. اذا نستغل هادي حسن. هذا شنو تولي عندي؟ الوغ سينوس دو اكس ديما هادي ما كنخدمش على هادي كنخليها سينوس دو اكس ايكال هادي اللي عندي فيها المشكل، خاص هاد الموان ما يبقاش. اذا موان سينوس دو بي على 4 موان سينوس دو بي على 4 ايكال سينوس ديال ناقص بي على 4. اذا ايكال هادي راه هي السينوس ديال موان بي على 4. سينوس دو اكس ايكال وهادي هاد لو تيرم بالموان ديالو موان سينوس بي على 4 كتساوي السينوس ديال ناقص بي على 4. طبقت هاد القاعده دابا ولات عندي سينوس ايكال سينوس. تري بيان. اذا سينوس ايكال سينوس شنو؟ سينوس ديال اكس ايكال سينوس دو ا. اذا اكس كتساوي ا زائد جوج كابي، ولا اكس كتساوي بي ناقص ا
زائد جوج كابي اللي شفنا في لا فيديو بريسيدون. اذا هنا اكس تقايس موان بي سور 4 بلس 2 كابي بي كو كا ابارتيان ا زد او اكس تقايس اكس كتقايس هذيك ولا اكس كتقايس بي ناقص هذيك. اذا بي ناقص بي على 4 زائد جوج كابي بحيث ك تنتمي الى زد. سيتادير نكتبوها مقادنا هذه بان لي مازال فيها نكتب فيها شي حاجه. اذا اكس تقايس ناقص بي على 4 زائد جوج كابي بحيث ك تنتمي الى زد و اكس تقايس هنا بي ناقص بي على 4 اللي هي بي زائد بي على 4 ولا جمعتيها راه هي 5 بي على 4 ولا حطيتي المقام 5 بي على 4 زائد جوج كابي بحيث ك تنتمي الى زد. فوالا اذا احنا لقينا لونسومبل دو سوليسيون اس لونسومبل دو سوليسيون ار شنو كتساوي؟ كاينه ناقص بي على 4 زائد جوج كابي بحيث ك تنتمي الى زد اونيون او هي اونيون 5 بي على 4 زائد جوج كابي بحيث ك تنتمي الى زد. إذا هذه l'ensemble de solutions de l'équation 1 ولكن فينا ensemble dans l'ensemble R. إذا résoudre dans R. إذا هذه مجموعة الحلول في l'ensemble R. كاينين جوج ديال الأشياء. أوكي. إذا فوالا سي l'ensemble dans R. نشوفوا la question 2. La question 2 إلا قال لي résoudre في واحد المجال بالضبط. بغينا غير الحلول اللي كاينين في واحد المجال. إذا la question 2 résoudre ولا باش ما نبقاش دائما résoudre dans R. Trouver les solutions maintenant. Trouver les solutions de. Trouver les solutions de l'équation 1 dans l'intervalle l'intervalle par exemple moins pi 3 pi مثلا moins pi ما دخلش moins pi strictement يعني ouvert l'intervalle ouvert tel 3 pi par exemple c'est un intervalle. إذا نحاولوا نلقاو لي سوليسيون في هذا الانترفال. إذا شنو نمشيو نديرو؟ لونكادغمون اونكادري هذا في ذاك المجال عاوتاني اونكادري هذا دو زونكادغمون. شوفوا لونكادغمون الاولاني. إذا نشوفوا لونكادغمون الاولاني شنو عندي moins pi sur 4 plus 2 pi comprise entre quoi? Entre moins pi et 3. نحاول نخرج ك. إذا هنا عندي moins pi على 4 باش نحيدو من pi على 4 شنو ندير؟ نزيد pi على 4 نزيد pi على 4 باش بزائد pi على 4 مع ناقص pi على 4 تمشي. إذا نزيد pi على 4 هنا ونزيد pi على 4 هنا ونزيد pi على 4 هنا. إذا تولي عندي moins pi sur 4 plus 2 pi زائد pi على 4 3 pi plus pi على 4 peut-être moins pi plus pi على 4. إذا moins pi على 4 زائد pi على 4 مشات. إذا غتبقى لنا 2 pi. تحيد المقام هنا moins 4 pi plus pi c'est moins 3 pi sur 4. كذلك 3 pi 12 pi c'est 13 pi sur 4. نحيدو pi من جميع الأطراف. إذا غتبقى لنا 2 ك نقسمو بين ناقص 3 على 4 oui et 13 sur 4. نضربو في 1 sur 2. إذا 2 ك fois 1 sur 2 c'est moins 3 sur 4 fois 1 sur 2 13 sur 4 fois 1 sur 2. إذا نتبقى لنا ك صورة ما بين إذا 13 sur 8 et moins 3 sur 8. إذا تقريبا ك صورة ما بين ناقص 3 على 8 ناقص 0.4 13 على 8 تقريبا هي 1.4. إذا عندي ك 0 moins 1 1 2 1.4 تقريبا هنا تقريبا 1, شي حاجه وناقص 0.4 تقريبا هنا. اذا شنو هما الاعداد النسبيه اللي كاينين؟ هما 0 1. اذا puisque k appartient à z alors k appartient soit 0 soit 1 soit 0 soit
1. إذا pour k égale 0 x égale pour k égale 0 بقينا جوج ديال الأعداد النسبية كاين 0 وكاين 1 pour k égale 0 x égale x تقيس ماذا تقيس on remplace k par 0 إذا moins pi sur 4 plus 2 fois 0 fois pi إذا كتقيس moins pi sur 4 la solution الأولى pour k égale 1 x تقيس إذا moins pi sur 4 plus 2 fois 1 fois pi تقيس moins pi على 4 plus 2 pi تقيس إلا درتي في حل المقام إذا هي 7 pi sur 4 إذا التأطير الأولاني التأطير الأول خرجوا لي جوج ديال الحلول جوج القيم ديال ك وبالتالي جوج ديال الحلول كيمتنوا لهذا المجال هذا موان بي 3 بي اذا التأطير الاول خلف ماذا خلف جوج ديال الحلول المعلومه اللي نقدر نعطيكم هنا بان هاد جوج الحلول اللي عطاهم نفس التأطير نفس التأطير عطاني جوج ديال الحلول المعلومه اللي نعطيكم بان هاد جوج الحلول الا مشيتي تمثلهم على الدائره المثلثيه غادي تلقاوهم نفس النقطه كيمثلها نفس النقطه راه هي هاد جوج الحلول هادي اوكي اذا هذوك الحلين ولا ما عرفتش شحال من حل مثلا التأطير واحد التأطير كيخلف حلول كينتج حلول بحال دابا هذا التأطير هذا شحال نتج لي من حل ما يقدرش نتج لي جوج الحلول عارف بان هذوك الحلول كيمثلوا نفس النقطه على الدائره اذا هذه معلومه اوكي نفس النقطه على الدائره اذا نشوفوا التأطير الثاني اذا التأطير الثاني شكون هو 5 بي على 4 اذا 5 بي على 4 زائد جوج كاب صور ما بين ناقص بي 3 بي هنا عندي 5 بي على 4 نزيد ناقص 5 بي على 4 من هنا ومن هنا اذا 5 بي على 4 زائد جوج كاب بي ناقص 5 بي على 4 صور ما بين ناقص بي ناقص 5 بي على 4 كذلك 3 بي ناقص 5 بي على إذا 5 بي على 4 ناقص 5 بي على 4 مشات إذا بقى لنا 2 كا وصار ما بين هنا 12 بي ناقص 5 بي هي 7 بي على 4 كذلك ناقص 4 بي ناقص 9 بي على 4 إذا درتي تحل المقام هنا 2 كا بي هنا 2 كا بي أوكي إذا نحيد بي من جميع الأطراف إذا بقى لنا 2 كا وصار ما بين 7 على 4 ناقص 9 على 4 نضرب واحد على جوج ناقص 9 على 4 واحد على جوج 7 على 4 واحد على جوج إذا بقى لنا كم محصورة ما بين 7 على 8 ناقص 9 على 8 يعني كم محصورة ما بين تقريبا إذا ك محصورة ما بين 7 على 8 تقريبا 0.9 وناقص 9 على 8 ناقص 1.1 إذا لو مشينا رسمنا إذا ناقص 1.1 هي هذه تقريبا 0.9 تقريبا هي هذه إذا شنو هما الأعداد النسبية ناقص 1 و 0 إذا puisque K appartient à Z alors K القيم من القيمة ناقص 1 ناقص 1 وكاينه 0 يلا نمشيو نعوضو اذا بور كا ايكال موان زين نبدا بالصغير ديما نبدا بالصغير نبدا بالقيمه الصغيره ديال كا باش ترتب حتى الحلول غادي يجيونا ساهلين في التمثيل ديالها هانتوما تشوفوا علاش كنرتب اذا نبدا بكا ايكال موان زين ما نبداش بزيرو نبدا بموان زين نبدا باصغرهم اذا بور كا ايكال موان زين اذا نمشيو نعوضو اذا 5 بي على اذا اكس تقيس 5 بي على 4 زائد جوج موان زان بي كتقيس 5 بي على 4 ناقص جوج بي إذا اللي كتقيس 5 بي ناقص 8 بي اللي هي ناقص 3 بي على 4 دابا بور كا
و كا إيكال زيرو. إكس تقايس إكس تقايس 5 بي على 4 نعوض بهذاك. إذا 5 بي على 4 زائد جوج في زيرو في بي. إذا اللي كتبقى 5 بي على 4. تخي بيان. إذا تا هو التأطير الثاني شحال عطاني من حل كذلك؟ عطاني جوج ديال الحلول. إذا التأطير الأولاني عطاني جوج الحلول والتأطير الثاني تا هو عطاني جوج الحلول. هاد جوج الحلول اللي خلفهم التأطير الثاني راه غادي يمثلوا نفس النقطة على الدائرة. هادي ديرها في بالك. في حالة لقاو يمثل الحلول مثلهم. إذا اس في المجال ناقص بي 3 بي. شي كندير اس كبيرة لونسومبل اس كبيرة في المجال كنكتبو صغيرة لتحت. إذا اس في هذا المجال هما الحلول. شحال لقيت من حل في التوتال؟ لقيت 4. إذا لقيت ناقص بي على 4 7 بي على 4 ناقص 3 بي على 4 و 5 بي على 4. هاد الجوج وهاد الجوج. إذا هذه مجموعة الحلول اللي كنقلب عليها. هذه مجموعة الحلول. هادو هما الحلول اللي كاينين، الحلول ديال ليكواسيون اللي كاينين في هذا المجال. اوكي. إذا فوالا. إذا كيسيون 3 لا ديرنيير. La dernière question, placez, la troisième, placez les solutions trouvées sur le cercle trigonométrique. إذا كيفاش غادي نبلاصيو؟ ناخذ واحد لاصق. سينوس كوسينوس لوريجين. إذا شنو قلنا؟ قلنا التأطيرين الحلول اللي خلفهم نفس التأطير كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. هذه أول شيء. ثاني شيء النقطتين، ثاني شيء كيكونوا بالنسبة للمعادلة ديال السينوس كيكونوا جوج نقط متماثلين بالنسبة للاكس ديال السينوس. صافي جوج نقط متماثلين بالنسبة للاكس ديال السينوس متماثلين. إذا يلا نشوفوا ناقص بي على 4. إذا شحال هي ناقص بي على 4؟ بي مقسمة على 4 وناخذ طرف واحد. بحال عندك واحد بي على 4. بي مقسمة على 4 وناخذ طرف واحد ولكن في الاتجاه المعاكس. إذا هي بي على 4 قسمة على جوج. إذا قسمة على 4 وخذ طرف واحد. إذا هو طرف واحد. إذا هذه شكون؟ هي ناقص بي على 4. شكون هو اللي تنتج مع ناقص بي على 4؟ هو ناقص بي على 4 اللي تصاوب معاه هو 7 بي على 4. غادي يكون نفس النقطة. الدليل هو الا بغيتي تمشي تمثلها شنو دير؟ بي تقسمها على 4 وتاخذ 7 في اتجاه مباشر. إذا هي بي قسمها على 4. أنا قسمتها على 4 خذ 7 ديال الطروفة. بي قسمها على 4 خذ 7. أنا قسمتها على 4. إذا 1 2 3 4 5 6 7. نفس النقطة ولا ماشي نفس النقطة؟ إذا الأفاصيل اللي كيخلفهم واحد التأطير معين، واحد التأطير كيلكونك، راه كيمثلوا نفس النقطة على الدائرة. إذا ناقص بي على 4 7 بي على 4 ومرتبين حيت عوضت كا بزيرو هي الأولى. عاد مشيت خديت القيمة الأكبر كا كتساوي 1. إذا شكون هي اللي كتلقى الأولى؟ شكون هو الأفصول الأصغر؟ هو ناقص بي على 4. شكون هو الأفصول؟ ناقص بي على 4 هي هذه. إلا ضربتي عليها دورة جوج بي غطيح في 7 بي على 4. إذا شكون هو الأفصول الأول اللي كيجي؟ الأفصول الأولاني هو ناقص بي على 4. عاد كيجي 7 بي على 4. هادشي علاش كنقول لكم حتى ملي تبغي تعوض بكا بدا بالصغيره باش يعطيك الحلول مرتبه من الاصغر الى الاكبر. اوكي. نشوفوا الاخرين، نشوفوا الحلين. مثلنا هذه قضينا هذه ناقص 3 بي على 4. باينه. انا شنو قلت الحلول كيكونوا دايرين؟ كيكونوا متماثلين بالنسبه للاكس ديال السينوس. باينه هذه ها لاكس ديال السينوس. باينه غادي تكون شكون؟ النقطه هي هذه. حيث الحلول عباره عن نقطتين متماثلتين بالنسبه للاكس ديال السينوس. باين. ولكن مع ذلك نمشيو حنا نديرو حنا ما عارفينش هذه المعلومه هذه. اذا ناقص 3 بي على 4. بي نقسمها على 4 وناخذ 3 ديال الطروفه في اتجاه المعاكس. اذا هي بي قسمها على 4 وخذ 3 طروفه. 1 2 3. اذا هي هذه النقطه هذه. اذا هذه هي ناقص 3 بي على 4. شكون اللي جات مع ناقص 3 بي على 4؟ هي ناقص 3 بي على 4 جات مع 5 بي على 4 في نفس التأطير. عطاها لي نفس التأطير. عطاني هاد الجوج. اذا باينه شنو؟
اذا باينه نفس النقطه على الدائره. بغيت نتاكد 5 بي على 4، بي قسمها على 4 وخذ 5 طروفه. ها هي بي قسمها على 4 وخذ 5 طروفه. اذا 1 2 3 4 5. اذا نفس النقطه، غير هو ناقص 3 بي على 4 هو الافصول الاول، 5 بي على 4 هو الافصول الثاني مرتبين. اذا هما الحلول مرتبين على لو سيركل. اذا الحلولين الثاني الثالث الرابع هذوما 4 الحلول هما مرتبين على، هما متمثلين. on a représenté on a placé les solutions trouvées sur le cercle trigonométrique. اذا هادشي علاش في التريغونومتري بارتي 1 كنا كنتعلموا كيفاش نبلاصيو لي بوين سور لو سيركل تريغونومتريك، حيت دائما تلقى اكزرسيس ديال لي زيكواسيون تقول لك حلها في ار، ثم حلها في واحد المجال معين باش دير التقطيرات، وفي الاخر يقول لك مثل الحلول التي وجدتها على الدائره المثلثيه. اوكي، ديما الاسئله كتبقاو بحال هكذا. وانا عطيتكم حتى القوالب كيفاش كيكونوا بالنسبه للمعادله ديال السينوس. الحلول كيكونوا جوج نقط على الدائره متماثلين بالنسبه للاكس ديال السينوس. والتأطير ملي كيخلف عده افاصيل، تأطير واحد، هي تأطير واحد خلف لي عده افاصيل، عارف هذوك الافاصيل كامله كتمثل نفس النقطه على الدائره. واخا تعطيك مثلا تأطير عطاني كا فيها 7 ديال القيم ديال كا، القى 7 الافاصيل، وهذوك 7 الافاصيل كلهم كيمثلوا نفس النقطه ديال على الدائره. اوكي، اذا هادو دي زاستيس غنبقاو نكتشفوا ان شاء الله من خلال التمارين. اذا افير توجور كنقولها افير لي زيكزارسيس افير. صافي بقى تعاود التمارين كيتعاودوا بقاو الاعاده كنوليو فاهمين اكثر. اذا بون شونس.